السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صافا؟ عواش راكم؟ مبروكه بصحه وسلامه وباش ما تمنيتو. الوغ اليوم غادي نبروبوزي عليكم المقروط ديال الفران. فوالا، انا كيعجبني فريمون من العشاق ديال المقروط، ولكن فريمون جو بريفير المقروط ديال لو فوغ ديال المقلي. ما تيعجبني، ولكن راكم عارفين المقليات سي ميون ايفيتيوها. الوغ وهذا فريمون ساهل و سامبل، وعندي واحد لا كوموند ديال المقروط وقلت بوركوا با نبارطاجيها معكم. غنديرو وعلى بركه الله. ولكن بالحق دابا غادي نبسبسوه، خاصو يتبسبس كيف ما كنقولوا. ندير واحد شويه ديال الملحه بحال هكذا، واحد قريصه. وهذا الكاس راه انا هو اللي عبرت به السميده ديالي تكون موين. الوغ درت 5 ديال الكيسان كبارين، شي كاس كبير. وكتشدو 4 ديال الزبده ماشي مارغرين، زبده يعني ديال الماكله، تكون زبده مزيانه. فوالا، وكتدخلوا فيها مزيان. بسم الله، دخلوا هكذا. راه باقي شويه سخونه، وتبقاو تحكوا عليها بحال هكذا. تحكوا لا سمول مزيان بيديكم حتى يدخل فيها الزبده، تدخل فيها مزيان مزيان هكذا. فوالا البنات، هانا كملتو دابا. حكيت مزيان الزبده، دخلتها في لا سمول، وغنخليه يروبوزي حتى الصباح. انا دابا كنخدمو بالليل، في الصباح ان شاء الله عاد باش غنخدمو. هو من الاحسن كل ما شرب الزبده مزيان راه كيجيكم يعني بارفي. سينو الا كنتم مزروبين ولا هذا تخليوه ديك ساعتين 3 سوايع بحال هكذاك. مي سي ميو ديروه على خاطركم باش ياخذ الوقت ديالو يشرب الزبده ديالو. دابا انا غادي نغطيها وغنخليها ترتاح، ونتلاقاو غدا ان شاء الله باذن الله، ونكمل لكم الطريقه كيفاش غادي تكون. يلا البنات، احنا عاود رجعنا. فوالا، ها هو بات ليله كامل وهو شو كيجي، عرفتي كيجي مرمل مرمل. ما نقول لكمش كيفاش كتكون السميده شربات هذيك الزبده. الوغ تيولي ساهل انه يتعجن. بالنسبه للماء، انا خديت واحد 2 كيسان ديال الماء على 4 كاس ديال ماء الزهر. وشوفوا على حسب عاوتاني السميده ديالكم كي دايره. تقدر تكون كتشرب الماء بزاف، وتقدر نو. مهم ندخلوا فيه داك الماء اللي درنا، كنبقاو ندخلوا فيه ونشوفوا. نورمالمون 2 كيسان وربع راه كافيين انهم يعجنوا لكم السميده ديالكم. فوالا، ها السميده ديالنا ملي كملنا العجينه ديالها، ها هي كتولي فحال هكا. توليو تكوروها ولا المهم خصكم توليو تلعبوا بها. كتولي بحال هكا كيف قلت لكم. دات مني 2 كيسان باردون وربع ديال الماء. الكيسان شويه يكونوا وافيين 2 كيسان على 4 كاس ديال الماء الزهر. دونك ندوزو عاوتاني للتمر. هذا كنت يلا وجدته ملي وجدته هو الاول. فوالا العجينه ديال التمر كنزيدو عليها، زدت عليها معلقه صغيره ديال القرفه، على معلقه كبيره ديال الزبده، على معلقه كبيره ديال الماء الزهر. صافي، وكتعجنوا وكديروا بحال هكذا هاد الحريبلات بحال هكذا طوالين. صافي. فوالا، كناخذوا واحد شويه ديال السميده ديالنا، كنحلوها نطولوها بحال هكذا شويه. صافي، ونوركوا عليها هكذا صرحوها، وكنشدوا هكذا هالبوله ديال التمر. عاودوا زيدوا رقوها. فوالا، كنحطوها بحال هكذا ونزيدو
كتبسطو هكذا صافي، وكتبداو تسدوها بحال هكذا هكا حتى كتسد لينا، تسد لكم هكا. الوغ حاولوا تحكموا فيها ودوروها بحال هكذا تولي تجيكم بحال باغيطه. فوالا ها هي ملي لويناه هكذا كنشدو هذاك المول اللي وريتكم في الفيديو. اللي ما شافوش هو هذا المول ديال المقروط، تنشدوه تنوركو عليه هكا وركو شويه حتى كتخرج لكم الطبعه. وزيدوا لهنا، انا ما بغيتش ناخذ هذاك اللي طويل بزاف حيت جو بريفير هذا قصير. كاين واحد اللي قد هذا الرولو اللي درت كاين. فوالا كنبداو نقطعو على قياس هذاك بحال هكذا. كنبداو نقطعو هكذا نحطوهم فوالا. كنكونوا قطعناهم بحال هكذا، ولكن سا ديبون ردوا البال حيت تقدر مثلا ملي تبسطوا عليها هذيك المول ديال المقروط كيخرجوا لكم الجناب شويه الا كنتو دايرينها غليظه. دونك فحال هذه ها هي كتبان مزيانه، دونك ما زيد فيها حتى شي حاجه، دونك ما غاديش نقص منها. غنجي نحطوها في اللاطه بحال هذه. ها هي زيد فيها، انا نعطيكم مثال، هذه زيد فيها شويه هاد الخط اللي هنا مخصوش يكون. غادي تشدوا الموس وتحيدوه بحال هكا صافي، وغادي تقادوها هكا باش تعطيكم داك الشكل ديالها. فوالا صافي، ونشدوها ونحطوها عاود هنايا بحال هكا. نبقاو متبعين على هاد الطريقه حتى نكملوا كاع المقروطات ديالنا. صافي كملت هذيك الاولى اللي درت، ها هي درتها في اللاطه. فوالا انا نزيد معكم وحده اخرى بحال هكذا. نحطو وحده طول. فوالا بحال هكذا نبداو عاوتاني نسدوها بحال هكا. فريمون راه ساهل. نوريكو وحده يد كتورك على التمر باش يدخل، واليد الاخرى كتسد السميده. فوالا صافي، وكنبداو ندوروها عاود بحال هكذا. حاولوا ديروها ماشي غليظه وماشي رقيقه هكا، غادي تجيكم واحد بحال فريزيانه رقيقه بحال هكذا. وعاود نشدو المول ديالنا ونوركو شويه باش تطبع، تجيكم الطبعه مزيانه. وعاودوا سيروا للبلاصه اللي خاويه هكا وحيدوا هذا. بقات لي وحيده هنا، ها هي. فوالا كنبداو نقطعو. تقطع هو الاول حتى تقطعوا عاد باش بداو تشوفوا اللي بانت لكم زايده في الجناب ولا هذا، ديك الساعه قادوها هكا. ملي كنقطعوهم نحطوهم هكا ونبداو نقادو من بعد حتى نكملوا التقطاع كله. هاد باش نشدو كل وحده ونشوفوا اشني خاصها. بحال دابا نبداو بهادي، ها هي هادي حيدوها، هادي اللي زايده. فوالا هادي مزيانه دونك ما غادي نقص منها.
والو غنحطها ديريكتومون في لاطا. هادي حتى هي باغي، هادي زايده هكا شويه. هانتوما انا نحيد منها هاد الزوائد بحال هكا، وهذا بحال هكا صافي. انا كملت اللاطه ديالي كلها هكا. ندخلها دابا للفران على درجه ديال الحراره يكون ديجا بعدا سخون، قبل سخنتوه واحد درجه الحراره ديال 200 تقريبا، 200 190، وديروها الفوق والتحت ونتلاقاو من بعد نخرج لكم الفران. فوالا ها المقروط ديالنا خرج من لو فور. شوفوا هانتوما ما تخليوش يعني حتى ها هو راه يقدر يقول ما حيت ماشي بحال مقليتوه بغا يجيكم حمار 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 هكذا، خصو غير الذهب شويه وسي بون بارك عليه. كنشدو العسل ديالنا وكنبداو نعسلو فيه، كنغطسو بحال هكذا 4 ولا 5 كنبقاو نعسلو بحال هكذا. كنحطو شي هكا شبكه باش يتكثر لينا العسل، ونرشوه بشويه ديال الزنجلان، وكنبقاو على هاد الطريقه حتى الزنجلان اللي كيكون ديجا حمرتوه شويه في المقله. كنبقاو على هاد الطريقه حتى كنكملوا المقروط ديالنا. دابا ها المقروط كملته كله في التعسل، درت ليه الزنجلان ديالو صافي، وكتخليوه يتسقطر شويه من العسل، وكديروه في شي توبيغوار اللي فين بغيتو تخزنوا الكاطو ديالكم، راه كيبقى مزيان. غير سدوا عليه مزيان. واللون ها نتوما راه كيكون هكا مذهب، واللي كتبغيه فونسي راه غير تيزيدوا فيه غير الخرقوم. الا بغيتو تزيدوا الخرقوم باش يعطيكم اللون مغلق اكثر ديروه. انا ما تنبغيش نزيدو، كنبغي نخليه بحال هكذا ناتور. الوغ كل واحد على حسب لو شوا ديالو. سينو اللي كاين اللي كيبغي يقليه راه نفس الطريقه، اللي كيبغي مقلي راه نفس الطريقه. كاين اللي كيبغي يقلي، كاين اللي كيبغي في الفران، انا كنبغي في الفران. مي في الطريقه راه بحال. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون عجباتكم. ما تنساونيش بالتعاليق ديالكم والاعجابات ديالكم، وعواشر مبارك سعيده، والى اللقاء.